السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ اخوتي كنحوص مع راساتي وكنسجل لكم هاد الفيديو هذا. شوفوا معايا انني خارجه كنحوص والحال بارد والشتا كتنشنش شوية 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 كتنشنش، وقلت راه شنو غادي ندير، راه ندير لكم واحد الفيديو مع هاد الشتا اللي كتنشنش. سبحان الله العظيم، راه واخا كتنشنش راه ماشي مجهده. ايوا قلنا رانا غادي نديرو معانا واحد تنحوصو معاكم، ندوزو لكم هاد الفيديو هذا. شحال هادي ما دوزناش شي فيديو. ايوا وديروا معاكم هاد، انتم اخوتي هاد البلاصة هادي خاصة للاطفال تيقريو فيها الدراري الصغار. شوف اخوتي هذا راه carré، هذا نعقل عليه انا راه تمحى بالرجلين. ملي كنا صغار كنا نلعبوا هاد ال carré هذا. سبحان الله، هذا ديال Pluriel هذا هكاك، انا غير Pluriel ماشي نتاع الدراري هادو، ولكني قلت تاع الدراري وانا غير pour غير موقات ماشي ديال ديما. غير كيجيو الدراري شي خطره هكايا كيكونوا الدراري عندهم محرين، عندهم العطلة، كيديروا لهم هاد، كيدخلوهم هنايا كيلعبوهم، كيديروا القبص، كيديروا كيعلموهم شي حاجة ماشي ولا الرسم ولا. هاد البلاصة هادي ديال الحكومة سميتها بحال قلتي دار الشبيبة، حنا نقولوا الشبيبة على حساب la mairie، على حساب الجماعة، حنا نقولوا الجماعة، حيت اي حاجة كيديروها اليوم زعما ما تيخصهم حتى شي حاجة، داكشي كيقادوا لهم امور ديالهم زعما، ماشي كيخليو الدراري كيلعبوا في الزنقة ولا بغاو يديهم يلعبوا في الزنقة عاوتاني كيديروا لهم كيصاوبوا لهم القياطن ودير لهم الطوابل، ها اللي كيرسم كيرسم، اللي بغى يلعب يلعب، ودير لهم بلاصة خاصة فين هي. المهم يا لطيف يا لطيف يا لطيف، هذا هو اللي ما كنتمش انا، هذا مال l'ambulance. ها دايرين ليهم البلايص ديال فين يلعبوا، ها الزعلوله، هذاك سميتها، كل حاجة دايرين ليها داك التوقيت ديالها. هادي تلعبي فيها واحد شوية وتمشي تاني يديهم تاني بلاصة اخرى يلعبوا فيها واحد شوية باش ما يملوش، كيبدلوا ليهم حتى في الالعاب. انت اخوتي زعما دايرين منظمين ليهم كل حاجة، منظمينها ليهم حتى حاجة ما باش الدراري باش كيطلعوا كيعرفوا اي حاجة. كيوريهم كيفاش يديروا الكوزينة، كيوريهم كيفاش يديروا، كيفاش يغسلوا، يهزوا المونه كيبداو يعوموا فيها، اي حاجة كيوروها لهم، كلشي كيوريها لهم عيب الالعاب. فهمتي؟ ملي تيكبر تيبدا يفهم هو بانه راه خصها دار هادي وخصها دار هادي، اي حاجة سميتو كيوروها ليه كيبقى عاقل عليها، ملي تيكبر تيعرفها. فهمتي اخوتي؟ هادشي اللي كاين اخوتي. زعما ما نكملش على رجليا، صعيب عليا الحال. كاينه بلاكه هنا نوقف نشد الطوبيس وصافي. انتم اخوتي شوفوا الخضوريه كي دايرة هنا، كلشي خضر. الطوبيس يلا غنمشي نشد الطوبيس. انتم اخوتي نكمل فيها واخا غير 5 ونجمع. ها البلاكه الثانية كنت غادي ما صونت حتى واحد اللي شاد توقف هنا. فين كاين داك الحوايج اللي كنصيفطو مع الحوايج، كنت جايبه الحوايج كون دوزتهم صافي. الله يجعل البركة. السلام عليكم، ساعة اخرى.